السلام عليكم خوتي وخواتاتي. اليوم جيت نعاود لكم على راسي مع مول التيسير. شريت منه الخيار، عجبني بزاف وصرته كامل وجاني زوين وبنين. ما نعاودش لكم كامل، مكمول بالطول والارض، كيعطي ليا في الترمه ديالي كل نهار وكل ليلة، حتى ولدتو بزاف. وباش تعرفوا اش وقع كامل، ماشي بحال جميع العيالات، وعزيز عليا الخيار خصوصا لا كان طويل وغليظ. وعافاكم غير صبروا عليا حتى نعاود لكم كلشي، حيت تخلطوا عليا العرارم وما عرفتش منين غادي نبدا القصة ديالي. وهاد الشي كامل درني في راسي وبقيت تالفه وما عرفت ما ندير في هاد الحريره. في الثلاثينات، عايشه في حي شعبي، متزوجة بسعيد وربي رزقنا بجوج وليدات. الناس كيشوفوا فيا مرة مستقره طيبة حنينه، ولكن انا كنت كنموت بالباطن. حياتي كانت بحال برنامج معاد، نوض ونوجد فطور، نسبن نطاها ونسالي مع العشاء. سعيد راجلي خدام حارس امن، ديما تعبان وما بقاش كيعطيني الاهتمام اللي كنت محتاجاه، ما بقاش كيسول فيا، ما بقاش كيشوفني، وانا بديت كنحس براسي كنضيع شوية بشوية. واحد النهار مشيت للسوق باش نبدل جو، دخلت محل جديد ديال ال dessert والريحه دارت ليا شي حاجة ما مفهومه. قدامي كان واقف راجل طويل نقي وعينيه فيهم لمعة غريبة. قال لي وهو كيشوف فيا: السوق اليوم فيه عبير، كاين شي خدمة؟ لالا. مشكت وبغيت نجاوب ولكن لساني تعقد. جبت شوية ديال الكلام، بغيت غير لوز وزبيب، غادي نطيب حلوة. بدا كيوزن وكيهضر معايا بحنان، بحال الزين اللي عندك خاصو غير لوز مدهن في العسل. وعطاني فوق الطالب شي شكلاط ندوبوه وقال: هادي من عندي وعاودي يجي. ماشي غير جيت، وليت كنجي كل نهار، كنقلب على سباب باش ندوز من قدام المحل. مرة كنطلب شوية كاوكاو، مرة غير نشوف جديدو. وكان ديما كيهضر معايا بحال شي شاعر وكلماته كتسخن القلب، حتى سميتي ولات عنده خاصه: اش دايرة اليوم يا ورده؟ هالزينجه. وكل كلمة كتخليني نطير بلا جناح. انا عارفه راسي مزوجه، ولكن كنت محتاجه نحس براسي مرة مرغوبة مسموعة مرئية. كنت محتاجه نهرب ولو ساعة من دور الام والخادمه والزوجه، وهربت. ولكن ما عرفت ان الهروب ديالي غادي يجيب معاه طريق ما عندوش رجوع. من بعد داك النهار الاول حياتي بدات تتبدل بشوية بشوية. ما بقاتش الحلوى غير وصفه، ولا السوق غير تقضيه، ولا ياسين جزء من نهاري، من تفكيري، من نبضي. كل صباح كنقلب على سبب باش نخرج. نهار نسيد الخميره، نهار بغيت نوع جديد من الكاوكاو، ونهار غير بغيت نشوفه. منين كنوقف باب المحل كنحس بحالي دخلت عالم آخر، عالم فيه ضحك، فيه اهتمام، فيه نظرات، وفيه كلمة واحدة كدير يا القلب: مرحبا الزنجة. وليت كنلبس مزيان غير باش نمشي لعندو، كندير شوية ديال العطر وكندير حمار الشفاه، حتى حسيت براسي عايشة دور ماشي ديالي، ولكن كنت فرحانة به. مرة جاب ليا شي صابلي بالشوكولاتة وقال: صوبتو بيدي، خاص غير وحدة بحالك تذوقو. دقت وفعلا كان بنين، ولكن الطعم ديالو كان فيه شي حاجة أخرى، طعم الغلط، طعم الحنين، طعم السم اللي كيدوخ قبل ما يقتل. جلسنا نهضرو وقال ليا: وردة، أنا كنشوف فيك شي حاجة نقية، شي دفء ما عمرني حسيت بيه. أنا ما جاوبتش، غير ضحكت وقلبي كيدق. هادشي كان خطير وأنا كنت عارفة، ولكن ما قدرتش نحبس. واحد النهار سد المحل بكري وقال ليا: بغيت نتمشى شوية، تجي معايا؟ غير دورة. ترددت ولكن مشيت بحال اللي كتجري برجليها الهاوية وهي كبعك. تمشينا وكنهضروا على كل شيء غير على الواقع. ما سولني لا واش مزوجة، لا عندي ولاد، لا كنعاني. وكان هادشي زوين لأنه خلاني ننسى ولو غير شوية شكون أنا. داك النهار ما كان فيه لا حضن لا قبلة، ولكن كان أخطر نهار، حيت في قلبي عرفت أني ما بقيتش كنشوف ياسين غير مول dessert، وليت كنشوف فيه راجل وكنشوف راسي معاه. ومن داك اللحظة الطريق بدا يتزلق وأنا سديت عيني وزدت لقدام. مع كل نهار كنت كنقرب لياسين كتر وكنبعد على راسي، على داري، على واقعي. كنت كنكذب على سعيد، كنقول ليه مشيت لعند خالتي ولا للسبيطار مع الجارة، وكنت كنكذب على راسي ونقول ما درت والو، غير هضرة وصداقات. ولكن في داخلي كنت عارفة بلي أنا ماشي بخير، أنا مرة مزوجة كنخون بعيني وبقلبي وبالنية. والمشكل ما كنتش باغا نحبس. ياسين ما بقاش غير كيهضر ولا كيقرب، مرة كيشد يدي وهو كيضحك، مرة كينفخ ليا على شعري، ومرة قال ليا كنفكر فيك بزاف وبغيتك تعرفي أني ما بقيتش كنشوف غير وردة الزبونة. أنا سكت، ولكن قلبي بدا يدير الطبل بحال شي موسيقى قبل العاصفة. واحد النهار كان السوق خاوي وأنا دخلت لعنده، عيونه كانوا مختلفين ووجهه فيه حرارة ما عرفت منين جاية. قال لي: بقيتي في بالي البارح، كنت باغي غير نشوفك. هرب. وبدا يهضر بصوت واطي، ومن بعد دار يدو على خصري، خفيفة باردة ولكن فيها نار. ما تحركتش، ما بعدتش، خليته. حسيت براسي كدوب بحال الثلج وسط الشتا. ومنين شفتو كيبغيني حسيت بشي نشوة غريبة، ما فيهاش خوف، فيها نشوة ذنب ونشوة رهبة. قال لي: وردة، ما عندك حتى فكرة شحال باغي نكون معاك، بلا أقنعة، بلا حدود. جا عندي، قرب من وجهي، ما باسنيش، ولكن النفس ديالو كان على خدي. ديك اللحظة أنا ما بقيتش كنتحكم في شي حاجة، كل شي داخلي كان كينادي زيدي، وكل شي خارجي كان ساكت كيتفرج وكيتفرج فيا كنطيح. خرجت من المحل داك النهار وأنا ساكتة، ولكن مشيتي ما كانش بحال قبل. كانت مشية وحدة ما بقاتش كتقاوم، وحدة بدات تقول علاش لا. داك النهار كان الجو غريب، السما مغيمة والريح دايرة دورة في الزنقة، ولكن أنا كنت داخلة عنده وبالضبط عارفة علاش. ياسين كان كيتسنى بحال اللي حافظ الساعة اللي كنجي فيها. دخلت وهو سد الباب ورايا بلا ما يسول، شافني وشاف فيا نظرة ما فيها لا سلام لا ترحيب، فيها رغبة ساكتة. قرب وقف حدايا وقال لي بصوت مبحوح: توحشتيك بزاف وردة، أنا كنموت عليك. ما قلت والو، ما بقى عندي ما نقول. كنت واقفة ساكتة كنسمع غير دقات قلبي وكيفاش النفس ديالي تزاد. دار يدو على وجهي وبقى كيشوف في عينايا، ما طلبش الإذن وما كنتش باغا يطلب. قرب الصمت وحط فمه على فمي قبلة سخونة طويلة خلاتني ننسى كل شي. نسيت سعيد، نسيت ولادي، نسيت الحي والناس والدنيا كاملة. كان غير أنا وهو، وكان قلبي كيطير. بغيت نحبس وما قدرتش، بغيت نجري ولكن كنت أنا اللي جريت أولا. يديها بداو كيدوروا على ظهري وأنا كندوب كنطيح كنرضى، وهو كان عارف وكان غارط معايا. وقفنا شوية وهو قال لي: أنا ماشي باغي نلعب، أنا باغيك وردة. وأنا سكت لأني حسيت براسي باغاه حتى أنا، ماشي حيت هو، ولكن حيت داكشي اللي فيه ما عمرني حسيت بيه. خرجت من عنده وأنا ماشي أنا، مشيت في الزنقة وكأني عارية، كل شي كيبان ليا عادي، ولكن في قلبي كانت العاصفة. دازت الخطوة الأولى ودابا الرجوع ما بقى فيه حتى أمل. من بعد القبلة ديال داك النهار الحياة ديالي تبدلات بلا رجوع. وليت كنمشي لعند ياسين ماشي باش نشري غير ال dessert، ولكن باش نحس، باش نعيش اللحظة وننسى كل شي. ولينا كنشوفوا بعضنا كل نهار تقريبا، في المشل ديالو، في دار أختو الخاوية، في الأماكن اللي ما فيها حد. يديه كتحوم على جسدي وعينيه كتشعل نار في قلبي. كنحس بالدفء ديال حضنو وبالكلام اللي ما تيحتاج كلمات. كنت كنخرج من عنده كأنني جديدة، كتسري معاه الحدود ديالي وكتزيد تغوص في الممنوع. عرقي ما كيجيش من التعب ولكن من حرارة الخيانة. قلبي كيتحرك بين الرهبة والذنب وبين العشق والخوف، ماشي مرة واحدة. دازت شهور وأنا في داك المهبط، كنكذب على راجلي سعيد وكنقول ليه كلام كاذب، ولكن عيني ما بقاتش كتقدر تخبي الحقيقة، ووجهي صار ليه عدو حقيقي كيعرف الكذوب والخيانات. سعيد كيسولني فين كتكوني، كنكذب عليه برود، خدمة وعاد الدار، وهو ساكت وما كيظنش شي حاجة، ولكن أنا قلبي كان كيتجرح كل نهار. ياسين كان كيبغيني ولكن ما عمره وعد بشي حاجة، وأنا كنت بغيت غير نعيش اللحظة، ننسى أن كل مرة كنهرق في الهوايا هي خطوة قريبة من السقوط الكبير. مرة وأنا معاه دموعي طاحت وحضني وقال لي ما تبكيش أنا هنا، ولكن دموعي كانت صرحة ديال مرة كتفقد طريقها وكتهرب من الحقيقة. دازت شهور وقلبي ولا بحال بحر هائج، كنغرق في الحب والخيانة، كنطيش ونوقف، وكنعيش حياة كلها تناقضات بلا نهاية. ياسين ولا هو الأكسجين ديالي، بلا بيه ما نقدرش نعيش، ولكن نفس الوقت هو اللي كيسبب ليا الاختناق. كنحب حضنو وكنبغي نتهرب، كنموت على كلامه وبغيت نساه. سعيد بدا كيتصرف بهرابة واضحة، ولا كيسولني بزاف على فين كنمشي، ولا كيشوف تليفوني بلا ما نكون حاضرة، ولا كيراقبني بنظرات كلها شك وحيرة. واحد النهار رجع للدار ولقى الباب مسدود وما لقى حتى أثر ليا، والقلق بدا كيتسرد في عيونه. أنا حسيت بالذنب كيس كيكبر، ولكن فضلت نسكت حيت كنت خايفة نواجه الحقيقة اللي عارفة غادي تكون مرة. الخوف بدا يدخل لعروقي، والوليدات ولاو بحال ثقل على صدري، وكل مرة كنشوف في عيون سعيد ندم وحزن كيتخافي وراه. كنت كنلاحظ كيف كيتبدل وكيولي بعيد، وكانت نظرته كلها أسئلة ما كتلقى جواب. وكنت كنخمم واش ماشي الوقت باش نحكي معاه، ولكن الخوف كان قوي والذنب كان أكبر. رجع تفكيري خارق بين ياسين وسعيد. كنبغي راجلي ولكن كنموت على ياسين، وكنكره راسي على الخيانة والعار اللي كنعيشو فيه. كل نهار كان الخوف كيزيد وكيتعمق، والظلال كتشدني أكثر فأكثر، وما بقاتش كاينة براحة. كنت كنحاول نخبي ولكن الضمير بدا كيحرقني. كنت كنسمع كل كلمة كيتقال على الخيانة في الحي، وكان قلبي كيتقطع من الخوف من انكشاف السر. كيفاش نواجه سعيد وكيفاش نكمل نعيش مع ياسين بلا ما نطيح. بدات كنحس بالوحدة وبالشك وبالخيانة اللي كتكبر في داخلي. كنت كنهرق وسط دوامة، وكل ما بغيت نطلع كان مهار كيشدني أكثر. واحد النهار كيما كنت خارجة عند ياسين، سمعت الباب كيترمق وسعيد كان واقف عيونه فيا، وبدا كلامه بارد. فين كنتي؟ علاش كتكذبي عليا؟ ما عرفت نجاوب، ولحظة حسيت أن الدنيا كلها ضوحت والقلب ديالي تقطع بين الحقيقة والسراب. عرفت باللي ما بقيتش نقدر نعيش في كذوب، ولكن حتى نواجه الواقع كنت محتاجة الشجاعة ما عنديش. بعد ما سعيد بدا كيطرح عليا الأسئلة والعيون ديالو ما بقاتش في هذاك الحنان، حسيت أن الجدار كيتقرب مني وكل شي بدا يضيق. كنت كنحاول نتفادى الكلام، ولكن كل مرة كيجي نهار خاصني نواجه الحقيقة. قلبي كان كيدق بحال الطبول والخوف كان كيزيد. سعيد بدا كيتصرف بعنف، كلماته كتجرح، وكنت أنا بلا صبر بلا قوة كنقلب على مخرج. كل نهار كان كيولي بعيد، كيولي غريب، وعينيه كيبينوا شوية الشك شوية الحيرة. في نفس الوقت كنت كنشوف ياسين، وكان اللقاء ديالنا كيزيد في الوتيرة، في السرية، في الخيانة. كل لقاء كان كيتجمع فيه الشهوة والرغبة، ولكن حتى هو بدا كيبان فيه شي تغيير. كنت كنحس براسي كندور في الدوامة ما بين راجلي اللي كيبعد وياسين اللي كيقرب، ولكن بلا وعد. واحد النهار سعيد جا للدار بكري ولقى التليفون ديالي كيضوي ورانا نكتب مع ياسين. نظر ليا بعينين كبار وقال هادي ماشي غير صدفة، خصنا نهضرو. الجملة ديالو كانت بحال الصاعقة والقلوب ديالنا كلها توقفت. عرفت باللي كذبي طاح والسر مكشوف. حسيت أنني ضيعت كل شيء وكل شيء كان كيتفرج فيا وأنا كنطيح بلا حسيب. كنت محتاجة قرار، ولكن ما كنتش قادرة نختار بين الحب والخيانة. الصراع بدا كيتعمق والشكوك كتقرب، وسعيد ولا كيراقبني كأنه شي حارس على قلبي، ووردة كانت كتخبط ما بين ندم وخوف وشوب ممنوع. منين عرف سعيد باللي كتبي طاح والسر مكشوف ولا ما كيعرفش كيفاش يتصرف، وطلبي ديالي تولي نار. بدا كيتباني يراقبني وكيتصل بيا بلا توقف. ياسين حس أن شي حاجة خايبة غادي تقع وبدا كيبعد، ولكن قلبي كان متمسك به. أنا كنت فصل عاصفة بين راجلي والهريب. كل نهار كتكبر الضغوط، وكل كلمة من سعيد كتجرح، وكل نظرة كتكسرني. كنت بريا نتهنى، ولكن الفوضى كانت كتغمرني. عيد ما بقى قادر يصبر وقرر يواجه ياسين وجه لوجه، وقال لي بكل برودة هادشي ما غيبقاش هكا، خصنا نعرفوا الحقيقة كاملة. ياسين من جهته ما كانش باغي المشاكل، ولكن حتى هو ما قدرش يخبي العشق اللي كان كاين. الموعد كان في الزنقة، بلا كلام زايد بلا ضحك. أنا كنت كنبكي في دار وحديتي، كنسمع صوت الخطة اللي غادي يغير حياتي للأبد. الخوف والندم والرهبة في النجاة كانوا داخل قلبي. هاد اللقاء كان بداية النهاية وبداية حقيقة اللي غادي تكشف كل شيء. ذاك النهار كنت عارفة أن كل شيء غادي يتبدل. المواجهة كانت قريبة والقلب ديالي كيدق سرعة ماشي عادية. سعيد وياسين تواجهوا والعالم كله وقف بيناتهم. سعيد بكى، ياسين تحمل، وأنا كنت وسط العاصفة. حسيت أن الندم كيطغى على كل شيء، وأن الحب الحقيقي يمكن يكون بعيد. حقائق خرجت للنور والجرح بدا ينشف شوية بشوية. قررت نطف وقفة، نواجه نفسي، نعتذر ونبغي نبدا من جديد. ما بغيتش نستمر في الحياة اللي كتقتلني من الداخل. سعيد سامحني وياسين اختار يبعد والهدوء بدا يرجع. تحسات بزاف ولكن تعلمت بزاف، وعرفت أن الخيانة ما كتجيب حتى حاجة زوينة. ورد اللي كنت ورد اللي بغيت نكون بدات تولد من جديد. النهاية ما كانتش سهلة، ولكنها كانت ضرورية باش نعيش بسلام. وكيف ما سمعتوا كاملين للقصة.